اتفقنا اللي هتدخل البيت مش هينفع تخرج. ومن هنا دخلت أول ضحية وهي خضرة محمد اللامي. لما زارتنا في بيتي اللي بحارة النجا وهي لابسة غوايش تقيلة، ولما شافها عبد الرازق قال إن ده حقنا وإن الدهب ده من شغلها معانا. اتفقنا إننا هنجيبها البيت بحجة إننا هنقعد سوا ونسهر، وفعلا جت وقعدنا. وبعد شوية بدأت تشرب كتير، بس حسب الله كان أسرع مننا وأخد الفوطة وبلها وكتم نفسها، وثواني وخضرة ما بقتش معانا في الدنيا. وفجأة لقينا نفسنا قصاد جثة لازم نخلص منها ومش هينفع نخرج بيها من البيت، فقررنا إنها هتدفن في البيت. وفعلا حفرنا الحفرة ودفناها وفرشنا الحصيرة ونمنا. عمرك تخيلت يوم إنك تنام وتاكل وتضحك وفوقك سقف بيحميك، ولكن تحت قدمك مباشرة يرقد عشرات الموتى؟ دي مش رواية رعب من نسج الخيال، دي الحقيقة الباردة اللي هزت شوارع اسكندرية سنة 1920. في البيت ده الموت ما كانش زائر عابر، ده كان صاحب الدار. ريا وسكينة الأختين اللي كسروا أعتى قوانين الإجرام وحولوا حي اللبان لثقب أسود بيبلع الستات من غير أثر. النهاردة هنفتح الملفات القديمة عشان نكشف اللي ما لقيتهوش المحاضر الرسمية. ليه خانوا بني جنسهم، وازاي كانت الضحكات بتعلى في العلالي والجثث بتندفن في القاع. اربطوا الأحزمة، احنا على وشك الدخول لمنزل الموت. يا مرحب بالحلوة ظلمنا ظريق، مين اليوم ده يا حلوة أصبح دارنا دارك، أصبح بيتك حفرة ضلمة ندفن فيها مسالي ونسيك في العتمة، انت نايمة جاري. حسر عليها يا حسر عليها، جت رجليها ما جت رجليها، حسر عليها يا حسر عليها، جت رجليها ما جت رجليها. وقبل ما ندخل الغرف المسطورة لازم تعرفوا ان البيت ده ما كانش مجرد سكن، ده كان سلخانة بشرية متغطية بستارة الضيافة. رايا كانت بتقعد مع الضحية تشربها القهوة وتبخرها بأغلى أنواع البخور عشان تثبتها نفسيا، والضحية المسكينة فاكرة إنها في حضرة ست كرمها ملوش حدود. لكن الحقيقة إن البلاطة اللي الضحية حاطة رجليها عليها هي نفس البلاطة اللي هتتشال بعد ساعة عشان تندفن تحتها. البيت ده شهد على تفاصيل تشيب. كانوا بيبعتوا يجيبوا سمك وعيش وياكلوه فوق الضحية بعد ما يدفنوها بنص ساعة. حسب الله ما كانش بيحفر أي حفرة، ده كان بيحفر لحد ما يوصل للأرض الرطبة عشان الجثة تدوب وتتحلل أسرع. السكوت في البيت ده كان مريب، والحيطان كانت بتشرب الصرخات المكتومة اللي كانت بتطلع من تحت قطعة القماش اللي مبلولة مية عشان تخنق النفس وتمنع الصوت. احنا قدام عقول شيطانية ما كانتش بتعرف الخوف، لدرجة انهم كانوا بيفرشوا الحصيرة ويمارسوا حياتهم الطبيعية فوق القبور اللي حفروها بإيديهم. قمة الجبروت والضلال اللي ممكن يوصله بشر. البداية ما كانتش بصرخة، كانت بريحة، ريحة بخور تقيلة كانت بتخرج من بيت رايا عشان تداري على ريحة تانية خالص، ريحة الموت اللي كانت بتخرج من تحت البلاط. الستات كانوا بيدخلوا بذهبهم وزينتهم والضحكة مالية وشوشهم، بس للأسف ما كانوش بيخرجوا أبدا. الخطة كانت عبقرية وشيطانية في نفس الوقت. سكينة بجمالها وجرأتها بتجر الضحية من السوق، ورايا بهدوءها المرعب تطمنها، وفجأة يتحول البيت المفتوح للضيافة لفخ مميت. خنق وصمت وبعدين حفرة تحت الكنبة اللي هم قاعدين عليها. بس هل يعقل ان رايا وسكينة بس عملوا كل ده؟
أكيد لأ طبعا، ده كان في شخصيات مرعبة في الظل ما بيظهروش غير وقت التنفيذ بس. حسب الله زوج ريا وعبد العال زوج سكينة، رجالة ما عرفوش طعم الرحمة، وظيفتهم يطلعوا الروح ويخفوا الأثر. تخيل المشهد، اسكندرية كلها نايمة في أمان وهما بيحفروا الأرض جوه أوض نومهم ويحطوا الجثة، ويحطوا فوق الجثة جير حي عشان ياكل الجلد واللحم، وبعدين يساووا الأرض بالبلاط وكأن مفيش حاجة حصل. اللغز الأكبر ما كانش في القتل، ازاي 17 ست يختفوا والبوليس ما يلاقيش خيط واحد لمدة سنتين. هجاوبك ببساطة، كان عندهم ذكاء مرعب، كانوا بينقوا الضحية بالملقاط، ستات وحيدة أو غريبة عن المنطقة عشان محدش يسأل ولا يدور. والسر كان في التمويه، يقتلوا الضحية ويطلعوا إشاعة إنها هربت عشان أهل الضحية يبقى عندهم خجل ويسكتوا. ولحد دلوقتي وفي خلال سنتين بس قتلوا 17 ست، وقبل ما يقتلوا الست ال18 كان في بلاغ عن ريحة وحشة من مستأجر غلبان. حفرة صغيرة كشفت عظمة بشرية، ومن هنا انهار جبل التلج. الانهيار النفسي لبديعة بنت ريا كان هو المفتاح، الطفلة اللي شافت كل حاجة وشهدت على أمها وخالتها في مشهد يقطع النفس قدام المحكمة. وسنة 1921 اتنفذ أول حكم إعدام لستات ريا وسكينة في تاريخ مصر الحديث. سكينة كانت بتصرخ وتتحدى الموت لحد آخر لحظة، وريا كانت ساكتة خالص، صمت يشبه صمت القبور اللي حفرتها بإيديها. وأربع رجالة، زوج ريا حسب الله وزوج سكينة عبد العال وعبد الرازق وعرابي مشتركين في الجرايم معاهم. ريا وسكينة كانوا أول باب يتفتح لحبل المشنقة في مصر للسيدات. ريا وسكينة مشوا بس بيتهم لسه موجود وشايل في حيطان وصرخات محدش سمعها. والسؤال ده ليكوا، تفتكروا الفقر هو اللي عمل منهم وحوش، ولا الشر ده موجود جواهم من يوم ما اتولدوا؟ وبكده تكون خلصت قصة منزل الموت، البصمة الفارقة. دي قصتنا اللي جاية إن شاء الله، البصمة اللي أنقذت حياة مظلوم من على حبل المشنقة. إزاي يكون ليك شبيه ويوقعك في ورطة لكن البصمة هي اللي تنقذك. يا مرحب بالحلوة ظلمنا ظريف، مين اليوم ده يا حلوة أصبح دارنا داري، أصبح بيتك حفرة ضلمة ندفن فيها مسالي، ونسيك في العتمة انت نايمة جاري. حسر عليها يا حسر عليها، جت رجليها ما جت رجليها، حسر عليها يا حسر عليها، جت رجليها ما جت رجليها.